مو هي هيك بدها امسكي تنفلق هي وبنتها. ايه يا عيب الشوم عليها، هي اللي عاملت لي حالها بنت اصل. قولي لها اولاد الاصول ما بيعملوا هيك مع الناس. وانا اللي رحت بذات نفسي مشان استر لها على بنتها. بهي معكن حق، بس نحن ما بدنا نكت على النار زيت يا سعاد خانم، والرجال قروا الفاتحة. لك وحياة هدول ما بدوس بيتها لتجي براسها تعتذر مني، يا اما خلي بنتها عندها. ولك انا سعاد خانم الف بيت بينفتح قدامي. صدقيني ومالك يمين علي اني بهدلتها بهدله غسلت فيها الارض، وهي ندمانه على كل شيء عملته. بعدين على شو شايفت لي حالها ورافعت لي مناخيرها؟ اذا ما بدها يانا نخطب بنتها تبعت خبر تقول. المهم تعرف قدر الناس وتعرف قدرها بين النسوان. سعاد برضاي عليكي، بكره عند على بكره لحد بابك فريال خانم تستعذر منك. شو هالحكي؟ مين قال لك ابن عمي؟ هلا مثل ما عم اقول لك، خلصنا بقى. انا رايح اتوضى وصلي، مكسور علي المغرب والعشاء. يلا يا رب. اكيد ابو عصام خبر الزعيم، والزعيم راح لعنده وبهدلها. بسيطة يا فريال، رح تيجي لعندي برجليكي. اشربي اشربي من الكاس اللي سقيتيني منه. أهلين. أهلين فيكي سعاد خانم. يعني امبارح أنا ما عرفت مين كان على الباب، ولمن قالت لي ام زكي إنه أنت كنتي معها وبنتك بوران ما صدقتها، كل بالي شو؟ كل بالي إنها عم تمزح معي. حتى اسأليها لأم زكي، مو هيك أم زكي؟ يا على عيونك إلهي، على إيش بدها تسألني؟ لك اعترفي بغلطك شي مرة عن حقه حقيقي. أنت امبارح غلطتي مع الجماعة، يلا يلا اعتذري لهم ورجعوا أصحاب وأحباب مثل الأول. بعتذر منك سعاد خانم، بعتذر منك بوران. إذا بدك هاتي لبوس راسك. سعاد خانم حلي يا برمي، انتو رح تصيروا نسايب، مو حلوة تضلوا متزاولين من بعض. خلص أنا مسامحتها هيك. ها تسلموا لي إلهي. يلا بوران بوران قومي اعملي لنا فنجان قهوة، خلينا نحلي القعدة ونهدي الجو. ايه حاضر.